السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو غادي نحاولوا ان شاء الله نشرحوا الطريقة ديال الاستغلال ديال مايكروسوفت تيم للتواصل مع التلاميذ بعد انشاء الاقسام الافتراضية باستعمال منصة مسار والتفعيل ديال الاقسام في مايكروسوفت تيم. غادي نحاولوا نستغلوا هذه المنصة للتواصل. اول حاجة هو ندخلوا الميكروسوفت تيمز نفس الطريقة اللي شفنا من قبل. لما ندخلوا تيمز هنا غادي نلقاو الاقسام اللي درناهم من قبل، الاقسام الافتراضية. ندخلوا مثلا لاحد الاقسام، ملي ندخلوا للقسم غنلقاو هنا مجموعة ديال لي زونغلي. في هذا الفيديو غادي نقتصر فقط على الشرح ديال بيبليكاسيون ثم فيشي، لانهم هما المهمين. بدنا ندخلو فيشي، هاد الفيشي الدور ديالو هو كنزيدو دي فيشي نحطوهم للتلاميذ. مثلا هنا عندنا لو سيبور دو كور، نزيدو ان سيبور دو كور يعني نزيدو الدروس للتلاميذ. غنمشيو للنوفو. في هاد النوفو يمكن لي نزيد ان دوسيي، نكري واحد لو دوسيي باش يمكن لي ننظم الدروس ديالي وسط من المنصه. يعني كل قسم ننظم الدروس. مثلا غنديرو هنا واحد الدوسيي، هنا غنكتبو الاسم ديال لو دوسيي، نسميه مثلا تراس اكريت. هنا غندير فيه مثلا الدروس اللي غادي يكتبوهم التلاميذ. إذن ها هو كاين في لو سيبور دو كور. إذن في هاد الدوسي غادي ندير لي فيشي، يعني لي دوكيمون اللي غادي نقاد باش نعطيهم للتلاميذ. ندخلو لهاد لو دوسي. حنا في لو دوسي دابا اللي درنا اللي هو تراس اكريت. غنمشيو لشارجي باش نزيدو ان فيشي. دونك شارجي دي فيشي à partir de votre ordinateur. غنزيدو دي فيشي موجودين عندنا في الاورديناتور وجدناهم من قبل. غنكليك على فيشي شارجي عفوا وغنمشيو للفيشي. يمكن لي نزيد حتى ان دوسي الا عندي ان دوسي في الاورديناتور. هنا كنمشيو لومبلاسمون فاش كاين. مثلا انا عندي في البيرو ها هو تراس اكريت وغنمشي اوفري. إذن كما كتلاحظوا ها هو تزاد عندنا تراس اكريت. يمكن للتلاميذ يوصلوا لهاد لو كور. غنمشيو للبيبليكاسيون. بيبليكاسيون الا لاحظتوا هنا غيكون عندنا شارجي لي سيبور دو كور. إذن هاد لو ليان غيرجعنا عاوتاني للفيشي. تلاحظوا هنا راه رجعنا من بيبليكاسيون، كاين واحد لو ليان الفيشي. نرجعو دابا للبيبليكاسيون ونشوفوا هنايا ديال البيبليكاسيون. اول حاجه يمكننا نديرو اون كونفرساسيون. نبين لي زوتي باش نكتب مثلا صيفط واحد ميساج. هذا نصيفطو مثلا هاد التلاميذ ديال هذا القسم. هاي بيبليكاسيون مثلا في فيسبوك. هنا كنصيفطو لهاد التلاميذ ديالنا في القسم. إذا ملي كنكتبو غنمشيو لهنا كليكي وغتلاحظوا بانه تزاد عندنا لو ميساج. هادشي اللي كتبنا راه هو تزاد هنايا. الا بغينا مثلا نصيفطوا لواحد التلميذ ميساج لتلميذ معين، اذا كنسبقوا ارobas هي الاولى
نكتبو أروباس ونختارو اسم التلميذ من لا ليست ونكتبو لو ميساج. نديرو نفس الطريقة ونطلع. نمشيو لو دوزيام. إذا بالنسبة لو بوطون لو دوزيام بوطون الدور ديالو هو إلا بغينا نزيدو دي فيشيي شارجي أبارتيغ دو مون أورديناتور، ولا يمكن لينا نزيدو اون درايف، ولا باركوغيغ لي كانو اي لي زيكيب. ثم عندنا حاجة أخرى هي une conversation audio ou bien vidéo avec les élèves. نكليكو هنا عطينا une conversation vidéo. هنا يمكن لي نزيد لو تيتر، وهنا يمكن لي ندير activer ou bien désactiver la vidéo. هنا إلا بغينا نديرو activer دابا إلي activer الفيديو، ومن بعد نمشيو rejoindre maintenant باش نديرو واحد لقاء تزامني مع التلاميذ. إذا هادو هما بعض الأمور اللي يمكننا نديروهم في مايكروسوفت تيم. شكرا لكم على التتبع وإلى اللقاء.